وياكم جايز، وياكم علي محيشي او علي محيشي، هو علي محيشي. مهم اليوم عندنا فيديو جديد، بس قبل كل شيء افاجئكم مفاجأة مسرورة. تشوفون هاي وراي؟ مستحيل. شوفوا هسه، الله اكبر، اوف. هون صار عندنا استوديو او نص ما ادري، هي هاي. المهم تشوفوها من هنا شوية واقعة، ما عرفت اسويها ارتب من هيك منها شوية. توباع وهي هو ضوح، فاستمتعوا. شنو عندنا اليوم؟ تذكرون سالفة طلع ايدك من جيبك؟ ما ادري اذا احد ما يتذكرها، بس ما صار لها شهر، هي بعدها مستمرة. اللي صار الجديد شنو هو؟ انه حسام رد. حسام من جديد رد، فما راد احسن طبعا. خلينا نبدا من البداية حتى اشوفكم اكثر. صراحة انت اذا ما تعرف شنو طلع ايدك من جيبك اتمنى اخذ حياتك. مو اخذ حياتك يعني، تراوس يعني. خوش يا حلو منين الله جابك. طبعا مثل ما تشوفون لهنا حلو طب المشترك، وحسام شلون يعني استقبل استقبال حلو يعني، قال لي حلو منين الله جابك وهاي السوالف. مثل ما تشوفون انه حسام ما يريد يحسسه بالتوتر، يعني يريد يحسسه كانما هو قاعد ببيته. فحسام كلش يحييك على هاي السالفه، كلش يحيي على انه هو كان متفهم انه برنامج صعب انه واحد ما يتوتر به، فحب يطمئن الولد، حب يحسسه بالراحه. طلع ايديك من جيبك وقول لنا شنو اسمك، قد عمرك محمود؟ اليوم انت متاكد من نفسك، ويت ومترهي وايديك بجيبك، منو قال لك هيك تمشي؟ قاري كتاب اللامبالاه؟ نا حسام شوف اصبيه. هو انا عاد فطلعت السالفه ما طلع ايدك من جيبك وهاي السوالف. فاللي صار جديد شنو؟ انه حسام رد. وين الرد مع حسام؟ لحظه. تعرف ايش وقت واحد يطلع ايده من جيبه؟ هنا الفنان حسام الرسام حاب يسأل سؤال منطقي، سؤال جدلي عميق. تعرف شو وقت الواحد يطلع ايده من جيبه؟ نشوف الجواب لحظة. تعرفون؟ شو ده يسأل بالجمهور؟ تعرفون ايش وقت واحد يطلع ايده من جيبه؟ اخوان تعرفون نعمل ابوكم واحد يجاوبه. انت ما تقدر تصعد الجبال. لحظة، جبال؟ انت ما تقدر تصعد الجبال. اخوان اريد افصل كل حكي، يعني صار له شهر ما راد، يعني صار له شهر، فهذا الرد المفروض نشتغل عليه ورقة وقلم. فخلنا نعرف، خلنا نفتهم. فيقول انت ما تقدر تصعد الجبال. انت ما تقدر تتسلق الجبال. ما تقدر تتسلق الجبال مو تصعد، لا كان غلط عميق من استاذ حسام الرسام. بتمنى تشتغل يعني على القاء، شلون تغلط هيك غلط؟ ما تقدر تتسلق الجبال. ليش؟ شلون؟ انت ما تقدر تتسلق الجبال وايدك بجيبك. ما تقدر تتسلق الجبال وايدك بجيبك، يعني طبيعي اذا تسلق توقع على ايدك، فانت ما تقدر تتسلق الجبال. خلينا نشوف والله. اصعد للجبل. صعد للجبل عادي. صعد يلا كمل حسام كمل. جبل. اصعد للجبل وحط لي ايدك بجيبك. صعد للجبل والله حط ايدك بجيبك. طبعا اللي افتهمناه من رد حسام شنو هو؟ انه انت ما تقدر تصعد للجبل وانت حاط ايدك بجيبك. صدق هو مو حسام حاط ايده كان بجيبه بوحده من الصور، يعني شنو هو صاعد الجبل؟ يعني هو صاعد قمة الجبل وحاط ايده بجيبه ومود بعد ما بدا يصعد بالجبل يعني. افتهمت. يعني هسه مود مني يخلص الجبل، انتم تعرفون الجبل يعني هيك مثل المثلث، مود مني يتسلق الجبل راح يلقى حسام قاعد على الجبل. لا يا اخوان، قناة عائلية ربي. اخوان القمم مو زينة لا احد يصعد. اللي تعلمناه من فيديو اليوم انه لا تصعدون للقمم، القمم مو زينة. وهذا كان الفيديو يا اخوان، اتمنى ما عجبكم، لان بس هذا نزله صراحة انا ما انزل فيديوهات حتى يعجبكم، انا انزل. حطوا لايك، لا حقهم اضرب.